مرحبا، كيفكم يا جماعة؟ رجعنا لكم بعائلة روبلوكس الجزء الثاني. لا تنسوا تحطوا like واشتراك وخلينا نبلش. اخ يلا خلينا نرجع عند ماما. دلن دلن دلن. اليوم حفل الموسيقى العالمي، بكرة بكرة مشان اروح على المدرسة. يلا وينك؟ وينك وينك يا عمار؟ يلا يا عمار يلا. لك ما تبرك على الموسيقى. يلا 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 وصلنا. ماما وينك ماما؟ أكيد فوق. ماما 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 يلا أنا راي أشتري وأنت اسأل الجارة. ماشي. أشتري أكلات، ماما دائما بتقولنا اشتروا أكلات قبل ما تجوا. جن مين بدق الجرس؟ خالي. إيش في؟ ليه انتي صغيرة؟ إيش لك علاقة؟ أوف. خالي. إيش في؟ عم بقول وين أمي؟ أمك سافرت. شو؟ أيوة سافرت. ليه؟ لا تبكي، روح على بيتك please. يلا لا وصل. ليه انت برا اخوي؟ جبت بوزة، yay yes. فرحان ماما سافرت. ماما سافرت. لا لا وعافتنا بالبيت لحالنا. شلون لنعيش لحالنا نحن اولاد صغار؟ تعا تعا ندخل على البيت، تعا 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 ندخل على البيت. خلصنا نعيش. يلا جيب أكلات. لازم نسمع كلمة ماما، قالت نبرك شطورين إذا مرة راحت ونحن جينا من المدرسة ما شفناها. okay يلا. شلون لنسوي أكل؟ ما بنعرف نطبخ. تعال نصيح لرجال برا بلكي يجي يصير أمنا أو أبونا هيك بالمزح يعني، مشان أي أكل. ماما طيبخت لنا وحيطتهم بالبراد. أوه بيتزا. جبت أكلات صعي. أول شي بيتزا، بعدها بنتحلى بالأكلات. okay البراد. أي يلا. قالت ماما ننظف البيت منيح. يلا ننظف. وانت ما بس انا مشان ما اضرب. ايه تمام تمام كده. هات اجيب، هات. يلا حاج بيتزا دور البوزة. خد يا بقى. ساهل القلب نقي. شو هاي عم؟ ياي ياي، ايش معك؟ من شوي كنت عم بتعيط ليش؟ انت جد؟ فرجيني. يلا خلصنا شغل. تفضل بوزة. يا تفضل بوزة. خش مديحة. طب كل بوزة. ما بدي. طب ما بدك تتحلى؟ ما اكلت بيتزا انت طاول. ولا بوزة ولا بيتزا ولا شي ولا حليب. يلا تفرج على الشاشة. لا يا ريت لازم ننظف. طب نظفنا، ايش في؟ لك كثير منيح. خليني اضربه. يا اعطيني مكنسة انظف. هات هات. صحيح ما نظفنا فوق. يولي. هلا ماما. هات المكنسة. حتى عمري فوق. انا بكنس. شوف انت كنس فوق، انا بكنس الجنينة. okay؟ وين الجنينة؟ يلا. اي اخوي في غزلة مصاري. لك ما هاي لماما ما تفتحها. ماما قالت ما نشتري على الفاضي اكلات. صح. كلمة ماما مسموح، لازم أنا طفلة. نحن أولاد شتولين أحيانا بنعذبه، إذا لازمنا دلولي وما ضل عنا أكل هيك. يلا أفتح البلكونة. خليني أنظف الشاشة. خلاص أفتح البلكونة. الشاشة انكسرت لأنه عم بنظفها. ياي بتنكسر بكل هالسهولة. يلا. ياي في واحد معه ملاهي. عادي ما بيصير، بلكي عم يضحك علينا. أوه في مشاوي عيفت لنا ماما. أوه ما في، أوه هدول صورة إذا بدنا نشوي هيك. أوه بنضف. يلا أنا نضفت الجنينة. لا أشوي شي، تعا. طلع ما ملاهي. لك تعا نشوي، بس انتبه ما نحرق شي. يلا استنى استنى استنى. هي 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 ها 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 بركت. يلا هي لا تاخذني على الملاهي خالي. اخوي هاي عم تخطفني. عمار مات. شوف اخوي، ما تقبل بحريقة البيت، okay؟ لانه نحن اذا ترى البيت بدهم يحرقوا لنا البيت. ايه ايه اخوي بدهم يحرقوا لنا البيت، الله لا يسامحهم، شايفيننا اولاد عاديين ليه يحرقوا لنا البيت؟ بس انا ما قبلت. خالي. يلا يلا بتقولي وين؟ خلينا ناكل فواكه، انا عم بصور. تتفحوا. وين عم تصور؟ لك اسكت، ها اسكت عمار اسكت. يلا اخوي، لك تعا بدنا ناخذ من الخزنة، لازمنا خبز. ايه خبز خبز خبز. وين الخزنة؟ ماما ما بتقولنا دائما. كان صاي كنست فوق ولا ضحكت علي؟ ما انا بروبش. حاج ماما لا تعصب، لا تشيلني دلدون. لا جيب لي شنطة. شلون بس اكله؟ دسكوت. لا ما بقى والله لا اشكيك لماما. اصلا خلاص جبت شنطة يا بيت فيها. إيه والله لا ماما. فلوس. عمار يلا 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 لا. وينك يا عمار؟ فلوس فلوس. يلا ضل بس فلوس فلوس. فلوس. ننزل ثواني، الدنيا ليل. تعا تعا وينك؟ انا برا. خليني اسرق سيارة. برافو انت حرامي. اركب ورا. وينك؟ اركب ورا. لك ما بتعرف تسوق سيارة يا غبي. اركب ورا. هون. يلا يلا اخوي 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 يلا. وينك اخوي؟ ايوه انت وراي. تعا تعا قبال الشيلة. لا شيلك يعني هلا ان شاء الله ما تكون يلا بلا يلا. شو يلا؟ طب ايوه يلا قبال. شاطر تاهر للكلب. طيب انت لك هادي. يلا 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 يي في والله ما في صوت. خلينا نروح على البيت بسرعة. لك في هدول ليسرقونا أكيد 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 أكيد. خلينا نوصلنا على البيت بسرعة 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 بسرعة. أوف يا تعال ننام، صار وقت النوم. أنا بالبيت، وينك؟ يلا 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 عمر. سكر الشبابيك صاي مشان ما هيك يجي برد وبلكي يعني هون نحن. يلا هذا غبي، في حدا هون بينام. صاعين ننام تحت ولا عادي بننام هون على التخت الكبير؟ شو تخت البيبيات؟ البيبيات. تمام okay. بس ما لقيت غرفتنا، ماما ما بتعودنا عليها. يلا تعال نام جنبي. أنا هو. طب ما يعني وإذا ما بتفرق. يلا ها أنا نمت هون. يلا تفضل. افتح الشبابيك. خلاص أنا بدي أنام هون. سرقت الخزنة. سرقت الخزنة. الله لا يسامحه. شوي كنت عم بسمع صوت تفجير ولا عم يفجروا بس هيك برا. وين وين؟ ليه؟ عن جد انسرقت. رايي ادور انا. لنجوع ونشتري. شلون لنعيش؟ لك شلون شلون؟ انتظروا الجزء الثاني، استنوا الجزء الثالث قصدي، يعني هذا الجزء الثاني واللي بعده. Hi guys، قصدي يعني bye. اليوم هيك بيكون خلص الفيديو. اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تحطوا like واشتراك وتفعلوا زر الاشعارات. و bye. استنوا الجزء الثالث. ادخل بالكاميرا عمر، ادخل بالكاميرا، ادخل هيك عروسي جنبي، ادخل دخل راسك اكتر. Bye.